نستغيثك يا ابن حسين. القصيدة موجهة لزعيم قبيلة العجمان خالد بن راكان ابن حثلين، واقول فيها: نستغيثك يا ابن حثلين حب للحياة، عاذرك لجاتني فيك بس بيك فلف، خالد نعيش بظلالك ونطرخ في فياه، طلبتي في حد معقول 17,000 يا ابن راكان المسمى وانا ابن الاخوياه، يا حفيد الشيخ ضيدان للجودات ولف، انزح لن ينجح العلم بك ما بهنياه، عاذرك لجاتني فيك وام الصلف صلف، والله ان فقري من الجوع يفزعني غياه، جيت كرثة يا ملاذي وحالي قد اهتلف، مالي إلا في جاهك ويضوي لي ضياه، والله اللي لا إله إلا كان أحتاج حلف، الفزع لا هنت لا توفي حد التياه، معك عساني يفداك ولف وزود حلف، أفهق الغيب غطرسته ويشلع من عياه، أنت تطلع قدم والمختلف ممشى خلف، أنت تربيت المتربع على وادي المياه، من تسمع غير صرخ السيوف وصقع شلف، صد منك المستحي يوم هقفة من حياه، أنت قد للمهمة وتقدرها وكلف، راح متعومس ووقف حشاه اللارياه، ردت بسرعة وكردها يمير جلف، غار جعلك في الوجود وعاذرك دب الحياة، ما حد غيرك عطاني في القبيلة 100,000، ما حد غيرك عطاني في القبيلة 100,000. مانع بيش الحال.